MySQL. هذا نسميه connector او driver، المشغل الخاص بال Java. okay، بس انا ما بدي اياه 5، بدي اياه 3. هذا اللي بشغله، هذا ال connector. خليني اسوي له copy مثلا، لانه انا انت كمان شوي بدي تشيله من هون، بدي احذفه. انا مثلا بدنا نحطه على ال G مثلا. okay، جوات my projects، جوات ال Java. متى ما بدي استخدمه. شايف وينه الان؟ من جوات ال Java من هون في عندي اشي اسمه service، في اشي اسمه database، في اشي اسمه drivers، مشغلات. عندي موجود اصلا connector تابع لل MySQL. اذا مش موجود شو بسوي فيه؟ add add new driver. بروح اسوي add، بروح ادور على مين؟ على هذاك اللي نسخته انا قبل شوي، بس اختاره، اختاره، بعطي okay. okay، وصلنا، وصلت هاي. لا، لاحظ هون في عندي connector لل ODBC، في عندي connector لل MySQL، في شيء لل Oracle، في شيء لل Java database network و embedded، يعني داخليه. في عندي هاي ال Postgre، Postgre. الان لاحظ عندي هون، في عندي هون بدي اسوي connection يربط لي مع ال database هذيك، مع ال server. هاي بختار، اعطاني هاي الخرابيش. اسم ال connect، اسم ال driver اللي هو MySQL driver، اللي هو هاي باخذه من كوم ماي اس كيو ال دوت جي بي دي سي دوت ايش driver. طبعا التقنيه اللي احنا شغالين عليها الربط مع ال database اللي هي JDBC. okay، لا، هون قال لك شو ال host؟ بدل هاي ال host شو نكتب؟ قلنا local، ذكرها. local host. شو ال port؟ root. لا، ال port. ال port. خلينا ارجعك مشان ما تلخبط. هاي ال port، حط مكان ال port. شو اسم ال database اللي بدك تشبك معها؟ احمد DB، احمد database. شو ال username؟ واحد، اثنين، ثلاثة. root. root. شو ال password؟ 1 2 3 4 5 6. بقول لك بدك تذكرني؟ قل له اه بدي اتذكرك، تعطي okay. شو سوى؟ هيك النية انه شبك معها، بتعطي okay. وين نزل لك؟ هون. طلع هذا كلهم disconnect، فاصلات، هذا الوحيد اللي شابك. طلع tables customer جاب لي اياه. شفت كيف شبكنا هذاك معها؟ هسه من هون view data، بامكاني اشوف ال data. نفس ال data، اللهم editor اختلف عن اللي كان كنا شغال عن هذا، شكله ال editor اختلف. طبعا من هون بامكانك تشتغل انت جمل insert، update، delete، نفس الجمل، تسوي لها run من هون. شفت كيف؟ هي جاب لي اربع customers. بدك تشوف ال data type الهم لل table هذا، هاي design query. تعرف هذه جديدة جايبوها ال schema، انسى لي اياها. انت بدك تشوف design، add columns، بدك تضيف column جديد، تضيف column جديد، بدك كذا. يعني هاي انت بتضيفها من هناك ولا من هون ما بتختلف. ما بتفرق. properties، بين properties اللي له، يعني شو ما بدك من ال table هذا بتجيبه من وين؟ بتجيبه من هنا. بس okay، واضح اكيد. حلو.